الرجاء خسرت مع الكوديم، وهادشي عادي زعما في الكره، كاينه في الكره، وارد في الكره، تماركا بيت عكسي، تزكل بيلانتي. ولكن اللي ماشي عادي هو الفاتي. الفاتي البارح ما جاش الماتش، زكل بيلانتي وخلاك deuxième mi-temps. 90% ديال الهجمات المرتدة ديال الرجاء او 90% ديال الهجمات اللي نظمتهم الرجاء باش تمشي ماركي، كلهم تما كيتحطوا في الرجل ديال النفاتي، كيوليو déchet. واش المدرب ما شافش هادشي؟ واش بالعاود نخرج نفاتي؟ انا نفاتي معروف جناح، جناح ايسر، جناح ايمن، ما عمرو ما كان 10، ما عمرو كان ورا المهاجمين، ما يقدرش يدير هاد الخدمة هادي. ماشي هو متولي وماشي هو بوغرين باش يدير هاد الخدمة هادي. حلمي يقدر يلعب في هاد ال poste، اما النفاتي لا. والنفاتي هو مشيش والماتش كامل، الماتش كامل ما كاينش شي هجمه، ما كاينش شي هجمة كانت غادا مزيان وجات في رجل النفاتي وبقات غادا مزيان. اما كتجي في الرجل ديال النفاتي، اما كيخرجها او كيدير شي تخربيقه كيدوها ليه. وهادشي هذا ما شافوش المدرب. راه هادشي علاش خاصنا مدرب مغربي. هاد المدربين اللي كيتانسبيراو من غوارديولا، هاد اللاعب هذا ما وكاش عندنا. راه ما عندناش برناردو سيلفا، ما عندناش برناردو سيلفا يقدر يلعب جناح، يقدر يلعب 10، يقدر يلعب في الماء ورا المهاجم، يقدر يلعب في المكان. راه ما كاينش. راه النفاتي، فاتي ما يقدرش يعطيك assist، نفاتي ما يقدرش يبني لك اللعب. زكل بيلانتي وبان لك الدقيقة 60، 65 انه السيد هربان عليه الماتش، كان يطلع. حشومه الرجاء تخسر البارح، عيب الرجاء تخسر البارح. كوديم دارت ماتش كبير، لعبوا ما خايفينش، ما خافوش، داكشي علاش ربحوا وبغاتهم الكره، الجول ديالهم دار كلشي، الله يعطيه الصحه. ماتش كانت مستوى كبير، ولكن المدرب ديال الرجاء اللي ما خلاش يمشي في داك النهج. كنا على الاقل الرجاء كانت تخرج تعادل 1-1 على الاقل، اقل شيء. كاين مدربين كبار ولاد الرجاء، خاصنا غير نثيقوا فيهم. راه كاين الحيمر، صيفطوا الزبل لمواليه وجيبوا الحيمر، جيبوا الحيمر. ثقوا في ال produit ديال البلاد، ثقوا في ال produit ولد الرجاء اللي كيعرف الرجاء. والله تيبدا يسلخ لك في عباد الله الحيمر، والله تيبدا يسلخ في عباد الله. مدرب من نهار اللي جا ما عطاهاش، بعدا ما شفناش داك الراجل اللي باغي نشوفوها.